Société Boudinard est spécialisée dans l'organisation de spectacles, fêtes, mariages et tous vos événements. Troupe Boudinard. خاصه لفرقه الاستاذ ايراد بودينار العباد الكل الحمد لله معناها جاو في الوقت اتون سي لا بيرفيكسيون والعباد بروفيسيونيل سورتو اليوم عرس تعدى رايع برشا خاطر فما فرقه كبيره برشا اسمها فرقه ايراد بودينار ان شاء الله ديما فرحانين بودينار